قريبا في محرم نرد بالخدمة نلتم، سنة ثاني قدوم الفرحة والدمعة. شبي محرم يفرحنا بمواكب، يبكينا بمصايب. هلا بقد الزيارة موسم الفزعة. بقى قلش بقى فترة قليلة، خلي بالك ياي فدوة رحت لك مأجور ان شاء الله. إيه بقى قلش بقى فترة قليلة، وترد تكتب رسايل هالعليلة. هلا بشهر الحزين شهر المجالس، ولكن مو هلا بسبي العقيلة، ولكن بقى قلش بقى فترة قليلة، ترد تكتب رسايل هالعليلة. هلا بشهر الركض شهر المجالس، ولكن مو هلا بسبي العقيلة. يعد الله كل يوم بألف بالآية من نقراها، عد الله ما تحسي أنا أمس نايته معناها. يعني للحسين الأرض بس فاتحة سواها، يعني للحسين الأرض بس فاتحة. يلا ايش تحبه أكثر انت إذا الله بعظامته يقل حسين أحبك يا أبو التسعة. جنون الخدمة واجب يفرحنا بمواكب. هلا بقد الزيارة موسم الفزعة. قريبا قريبا نرد بالخدمة نلتم، سنة ثاني قدومه الفرحة والدمعة. ارجع له الفرحة يفرحنا بمواكب. هلا هلا بقد الزيارة موسم الفزعة. موسم الفزعة. إيه عاشور النبي واحنا المدينة نقرأ طلع الحزن وعلينا، ماكو واحد يتاني البواكي من ذيك السنة تاني يجينا، من ذيك مية هلا بشهر العمر من القلب نادينا، ما حمرة شفة بلاطم المن يضم شفينا، ما شالهن وقت العازة ما شال باكر عينه، ما شال به. يلا ملك يوم القيامة اللي يجب صدره علامة، الوقع من البواكي فاطمة رفعة، فاطمة ينون على المراتب يبكينا بمصايب. هلا بقد الزيارة موسم الفه قريبا قريب. نرد بالخدمة. الحسيني وزع ادوار الخدامة. بالك وياي، ما ادري الصوت واضح يمك؟ الله يبارك بيكم ان شاء الله. الحسيني وزع ادوار الخدامة، وبعد كل من تظل هو وغرامه، ابو الموكب بدا يخيط سواده. ابو الموكب بدا يخيط سواده، وبدا الشاعر ترى يحضر كلامه، بدا الشاعر عمي كلها تموت الا الخدم، يرجع محرم ترجع. قالوا ابن ادم لو نزل من القبر ما يطلع، قال ليش يقرا كل سنه حمزه الزغير نسمع، قال ليش يقرا كل سنه حمزه الشقرة حمزه. يا محلى الوداع بهال وعلوم المنيا بين الفاطمي بين أعد فدوى صوتك يا محلى الوداع. بين ابو ما عدنا غيره، ابو جروح الكبيرة يجمعنا بعزاء الميت يرجع. يلا نظل جيته نراقب يبكينا بمصايب، على بقد الزيارة موسم الفزعة قريبا قريبا في محرم نرد بال سنة تاني قدوم دمعة الفرحة أحب وجيحي بعالمنبر أقرأ، شسوي بالثواب وجنة خضرة، ترى الجنة الحسين يقول لي عافية، ترى الجنة الحسين تحولني نبي من عند نظرة، تحول اي عاشور لو مو كل سنة، عاشور لو يومية، راحتنا مو بالبيت ابد، راحتنا بحسينية، راحتنا بحسينية. شنسوي ما نلحق بعد، شنسوي ما نلحق بعد، زينب مشت مسبية، زينب مشت على زينب حكينا، شرف عدنا بكينا، ترى المهدي عاتب اللي يقول لك لا تبالغ، هذا لا تسمعه، هذا ليش ما نسمعه، ترى المهدي راقب يبكينا بمصايب، هلا بقد السيارة موسم قريبا قريبا في محرم نرد بال سنة تاني قدوم الفرحة والدمعة قال ينقدك عوفه لا تسوي له واهس. شايف اللي يحشون دائما انتم بس لطوم، وهذه فلوس العزاء وفلوس المواكب لو تزوجون بها الشباب لو تكون الفقراء، وهم بالحفلات يدبون انواع الاموال. ها اللي ينقدك عوفه لا تسوي له واهس. ليش؟ السوالف الهم وان المجالس. شاعرها الطيب القريب ابو آية حمزة السماوي يا غاتي. اللي ينقدك عوفه لا تسوي له واهس، السوالف الهم وان المجالس. الحكوا والما حكوا عندنا عقيدة، الحكوا والما حكوا شنو هاي العقيدة؟ منو يوقف الوقاف بعيون عابس، منو يوقف. نشكر الخالق شي خدم من الصغر خلانا، وش ما يضيعنا الوقت هنا بالعزاء تلقانا. الله ومحمدنا وعلي وام الحسن ويانا، الله ومحمدنا وعلي وام نموت على الشعائر نوقع بالمناحر، او يا ابو الاكبر كبارنا نلطمون بعد شنو لحد شيب الحواجب يبكينا بمصايب، هلا بقد الزيارة موسم الفزعة، قريبا قريبا في محرم. سنة ثاني قدومه الفرحة.